السلام عليكم حبيباتي غالياتي، واش راكم؟ لاباس بخير؟ اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نشكركم بزاف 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 على الدعم تاعكم، نشكركم بزاف انكم خليتوا لي هذوك les commentaires الملاح. بسم الله على بركة الله، نكملوا السلسلة تاعنا تاع الربيع. اليوم البنات راح نديروا القرص تاع الربيع. واش عندنا فيهم البنات؟ قرص تاع الربيع عندنا فيهم 3 كيلات تاع دقيق، كل كيله ديروا لها مغرفه صغيرة تاع ملح كيما نديروا الكسرة تماما، شوية زيت. انا اللي هنا ما درتش الزيت وما دافي. تحبوا ديروا قرصة تاع خميره، ديروا قرصة تاع خميره تاع الحلويات، ما ديروش الخميره تاع الخبز. لهنا البنات انا ما درتش الزيت، وديروا الزيت تاعكم حسب كيما مولفين ديروا. مبسه بزاف زودوا لها، تحبوها مش مبسه بزاف ما ديروش. لهنا انا شفتوني في الفيديو راني حطيت كيما نقولوا حفنة من الدقيق هذاك المبسس نتاع المبرجه، على هذه اللي ما درتش الزيت، ما حبيتش نزيد البسوس. لهنا البنات ديروا الدقيق يكون رطب او مايل شوية للمتوسط. خلطوا كي تحبوا تخلطوا بين المتوسط وبين باش تجيكم الكسرة، بين المتوسط وبين الرقيق. لهنا واش زدت؟ شمختها مليح بالماء وزدت لها حوالي زوج مغارف نتاع زبدة، زبدة اللي حبذا لو تكون زبدة، واذا تحبوا ديروا مارغرين ديروا مارغرين باش تجيكم طرية. القرصه تاع الربيع لازم تجي طرية، لازم تجي شوية خشينه على الكسرة، ما تجيش رقيقه، خاطر غدوه كي تصبح تقعد كيما نقولوا تقعد طرية. لهنا عجنتها، دخلت المكونات مليح، خليتها ارتاحت شوية، ومن بعد قسمتها على 7 قرص. تحبوا القرصه تصغروا تكبروا كيما تحبوا. انا لهنا درت قرص متوسطين، فصلت صفار على البياض تاع 3 بيضات. حبذا لو يكون البيض تاعكم تاع كيما نقولوا دجاج عرب يجي اصفر اكثر. شوفوا لهنا كيفاه تقرصوا، حلوا القرصه تاعكم، السمك يكون متوسط 1 سنتيمتر، وابداو قرصوا هكذا وبعدوا هذوك القرصات، باش من بعدها كي تعاودوا تحطوا ديروا القرصات تقرصوا بين هذوك القرصات، عاودوا سقموهم هكذا، ومن بعد ديروا هاو الفيديو هاو يبان لكم كيما نقولوا، وعدلوا القرصه تاعكم مليح باش هكذا تجيكم باهيه وما تجيكمش. حنا القرص هذوك اللي عادوا يديروهم تاع الكوكيز، هذوك اللي عادوا يديروهم بعجينه السكر مخاطينه، مش من عاداتنا. البيض هذاك الملون مش من عاداتنا، هذوك عادات تاع عيد الفصح تاع القور خاطينا حنا. لهنا البنات جبت هذوك اللي نديرو بهم شباح الصفراء، وبديت كيما تقولوا ما نرقم، وبديت نزين هذوك القرص تاعي، عاودت عدلتهم مليح وحطيتهم يطيبوا كيما نطيبوا الكسرة. اثقبوهم باش هكذا ما يبوطوا لكمش، تجيكم القرصه معدوله. شوفوا هاي خشينه ماهيش رقيقه بزاف. بعد ما طابوا مسخونين يغليو من الطاجين، نجيب هذاك صفار البيض ونبدا ندهنهم كامل حتى هذوك الحواشي باش ما يقعدوليش بيض. لهنا بنتي قالت لي جيبي pinceau دهني، ما ندهنش بال pinceau. انا درت لكم عاداتنا وتقاليدنا كما كانوا يديروا امهاتنا وجداتنا، كانوا يخرجوا لنا حوايج بنه واتقان ونظافه. كش ما كانوا عندهم pinceau ولا les gants ولا ما عندهمش. هذه هي القرصه تاعنا، خليوها تشيح، راهو البيض هذاك يطيب وما تجيش الريحة تاع البيض ابدا ابدا. البنات نتمنى تكون عجبكم الفيديو، والى اللقاء في فيديو اخر باذن الله راح نديروا فيه البراج والرفيس. في امان الله وحفظه.